يا ابو الزلف، يا ابو الزلف، روق شوي واسمعني، ما بدها هالقد. قد ما كان بضلهم سوريين اخواتنا. يا خيي والله بعرف ما خلوا لنا شغل ونحن انجأ سيعين بهالبلد، معك حق، بس بالنهاية في وحدة مسار ومصير، فهيك ما بيصير. خليك معي لحظة، خليك معي لحظة. ايه خيي ابو شهاب، اسمعني ولك اسمعني، روق واسمعني. استقبلناكم كأخوة وأهل ومعتبرين بيتنا بيتكم، بس توصل معكم انكم تفكروا تتظاهروا ضد الجيش اللبناني؟ ايه هيدي ما حبيناها منكم بنوب. انه بحبك يا اسوارتي، بس قد زندي لا. الو، ايه ابو زرف، روق يا شباب، اسمعوني شوي، بدنا نروق على بعض شوي وما نخلي تطرف وتصرفات كم واحد بلا مخ تتحكم فينا، والا الله ينجينا. مين معي؟ مين معي؟ مع نبيل عساف.